هذا شلون؟ طاحوا ولدي 4 والله 6 2 ماتوا بالمكان وخواتي يعالج وانا والله. وينك وزير الداخلية؟ وينك؟ واحد منكم خير مروتكم راحوا والله كل واحد 5 بنات والله بسجاجيني مذلوم بهم تمثيل والله بالحصر. اروح وادور وظيفة لهم ماكو، لا بكهرباء والله. حتى البرلمان رحت ويقولون انتم جنابيين والله ما حد يوظفهم والله. خدت تسمع العراق كله والله ما اكذب مروتك ما اسولف كل شيء والله. راح ولدي 4 مكسروا و2 ماتوا وواحد راح يموت براسه والله، وانا رابعهم. هاي بدي كل صوابات.